بحال دابا واحد الانسان خاسر قيامه على حمامه من بروتينات، فيتامينات، وحمامه غاليه، كاين اللي كتوصل 3000 درهم، وانت كتخسر على قرطاسه ما دايرهش 100 درهم، باخ طراخ لقيتي واحد الحمامة ديال واحد الانسان طلقها. المهم، السلام عليكم اخوان وتحياتي لكم واحد واحد. هذا فيديو خاص لاصحاب الحمام الزاجل، الحمام ال voyageur، الحمام ديال السباق. انا كندوي معاهم وكنخاطبهم مباشرة وكنهضر مع دوك الناس اللي كيتعداو على الحمام ديال عباد الله. كيف يعقل ان الرخصة عندك فيها اشنا هو؟ ما تقيش واحد القضيه، بعض الحيوانات اللي مرخص لها. مثلا بحال دابا واحد الانسان خاسر قيامه على حمامه من بروتينات، فيتامينات، وحمامه غاليه، كاين اللي كتوصل 3 مليون، 2 مليون، كاين اللي توصل 5000 درهم، 10000 درهم، وانت كتخسر على قرطاسه ما دايرهش 100 درهم، باخ طراخ، ولا 50، 10 درهم، باخ كتيري فيها، تضرب عليه مسكين. اول حاجه، الا بغيتي تصيد عندك اماكن ديالك ديال الصيد خاصه، وتصيد الحمام اللي كيكون خلوي ديال هذاك كيكون بلدي. اما الحمام ديال السباق، نهار كيكونوا طالقينه في المطلق ديالو العباد، اي واحد كيتعدى على واحد الحاجه، فهمتي، ديال مواليها، غادي تخلص عليها غدا امام الله وغادي تسال عليها قدام الله، لان داك ماشي رزقك هذاك. شنو هو الصيد اللي تحلل لك؟ تحلل لك الصيد هو داك اللي كيكون في الطبيعة خاص. اما واحد الانسان شاري واحد حمامه خاسر على قيامه وكيتسناها بفارغ الصبر توصل ليه من مدينة فلان فلان، شحال ضاربه من كيلومتر، وتجي صاحبي تحفر لها السدرة بحكم مسكين وكتلقى تضرب هذيك الحمامة حتى كتوصل. علاش؟ حيت وفيه لمولاها. وتجي تخسر على قرطاسه، طراخ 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 طراخ، ولا كاين اللي كيضربها بالجباد carré، ولا كاين اللي كيشد الحمامة يشدها في القفص ديالو، العباد كيسحب راسو راه صيدها. لا، راه ديال الناس، ديال الناس. خاصك تعرف واحد القضيه، خاصك تكون عندكم الروح الرياضيه، الروح ديال انك تكون انساني قبل ما تكون حميمي وتكون كذا. غيفهمونا الناس اللي عقلاء ولا الناس الحميمية اللي فيها. شديتي واحد الحمامة ديال واحد الانسان، طلقها، شربها وكلها ولا خلاها حتى الغد اللي تتسارح وتقاد العيبات كذا وطلقها. وهذاك اللي كتيري فيها، تتبغي لي تيري لك في حمام ديالك مثلا، ولا تيري لك مثلا انت عندك ferme ديال الطوس ودخلت انا وبديت طراق طراق طراق، راه كذلك مثال. راه كما انت كتقول دخلوا لي ال ferme ديالي وتربوا لي هذه وكذا وكذا، ولا تزرع مثلا العناب وزرع كذا ودخلت لك الداليه ديالك وهزيت لك العناب وهزيت لك كرموس ولا زيت لك كذا، راه كتسمى سرقه. راه كذلك مثال، حتى سرقتي لي واحد الحمامة ديالو وضربتيها لي في السماء ماشي ديالك، فهمتيني؟ هذاك السيد خاسر على قيامه. وخاص بنادم يتعلم واحد القضيه، وخاص واحد مثلا قانون يخرج في اقرب وقت يحمي هاد الناس اللي كيربيو الحمام الزاجل ديال السباق اللي كيخاسر يعني قيامه. كتلقى حمامه ضاربه عندها شواهد، عندها قيامه، عندها كاين اللي مخليه البيض، كاين اللي مخلى الوليدات، كاين اللي مخلى شحال من حاجة وخاسر على قيامه مولاها، فيتامينات، بروتينات، وشرا غالية وشحال ضربه من كذا وكذا. كيجي واحد كيخسر على باق ولا كيدير carré كيضربها. حشومه ديال الناس، راه ديال الناس اصاحبي. مالكم على هاد البساله؟ مالكم اصاحبي؟ واش ما بغيتوش تحشموا؟ ما بغيتوش تراعيو بنادم اصاحبي كيخسر قيامه، خاسر قيامه باش يشوف ديك الحمامة مسكين، يجي راه ترجع عندهم مهرسه من الكتافه ولا متقوبله هنايا وخارج لها الدمايات. كتشوفوا فيديوهات بحال هادشي ما كيأثرش فيكم؟ لان كنعرفوا الصياد حقيقي ياك، وهاز المكحله راه كيكون ولد الناس، كيكون مربي، كيكون مأصل، كيمشي كيصيد، كيعرف اش كيصيد، ماشي كيتعدى على الحمام ديال عباد الله ديال طاق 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 وتدير الرفيسه بهم ودير بهم كذا. مالك اصاحبي على هاد الفتنة؟ ومالك على هاد الحقد؟ ومالك على هاد الكره والعباد؟ ما خاصكمش تكون فيكم هاد الشيء اصاحبي، ما خاصش يكون هاد الشيء. واحد الحمامة مثلا رايحة تعدي الصح، انا راه مدوز حمام ومربيه، واحد ما كيبغيش واحد يتعدى ليه على حمامته، واحد ما يبغي يلقط ليه حمامته ولا كذا. حنا دوزنا هادشي في الطفولة وعرفنا المعاناة ديالو. الانسان اللي كيكون مربي الحمام والعباد راه كيكون قلبه زوين، كيكون ولد الناس، كيكون متسامح، كيكون بعيد على البشر، ما باغي لا يتلاقى مع حتى واحد، باغي يريح في السطح يشرب بريداتي وقهيوه ويتقابل مع الحميمات وتسنى ديك الحمامات ترجع ليه. وانت كتجيبها لي صاحبي تضربها لي ب carré ولا تضربها لي بقرطاسه باخ، زعما انت راك صياد، زعما قناص. اسمح لي، اللي كنعرفوا هنا اللي كيقنص ياك راه كيتيري بشي حاجة اللي مهمة، ما كيتيريش في شي حاجة اللي، فهمتيني ولا لا؟ اما بحال اللي ضربتي راسك، ما ضربتيش حمامه مسكينه جاية مسابقة خاسرين علينا الناس فلوس باش يشوفوها، جاي ترجع لمولاها. حشومه. راعيو الناس اصاحبي، ملي تكونوا هازين القرطاس وملي تكون هازين ال carré ولا تكون لعبات كذا، عطا الله ما يتصيد. وعندكم موسم ديالكم خاص وعندكم داكشي مرخص لك خاص، عندك اي حاجه، حنا راه فاهمين في هادشي. ولكن باش تعدى لواحد الحمام ديال عباد الله، راه حتى ما تبغيش تتعدى لك على حياتك ولا على ولادك ولا على مرتك ولا، رد بالك.